السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. على خير. جات النهار، خرجت مع 9. المهم شحال من غرض عندي نقدية، وجيت البنات هنايا لهذا ال club هذا، راه فيه، المهم فيه تينيس، فيه piscine، فيه شحال من حاجه، حيت على المشكل ديال ظهري خرجوا ليا خصني ضروري الترويض وكل شيء تيشكر. حتى الطبيبة قالت لي على حسب باش ندير aquagym، وجيت اليوم باش ندير l'inscription لهنايا. الساعة ما يعني ما عرفت كيفاش وقع لي مشكل في الكارطه ديال البنكه، ما عرفتش علاش ما دازتش. ايوا غدا عاوتاني عاد نعاود نرجع عندهم باش خصني نبدا الترويض على حسب ظهري. ولكن صراحة club واعر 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 بزاف. شوفوا قداش، شوفوا شوفوا، يعني centro commerciale غير هو بوحدو. نوريكم، شوفوا ال parcheggio ديالو شحال عامر زوين. والحاجة زوينة اللي لقيت فيه بنات بيرغامو بعدا والنواحي ديال هنايا، راه فيه حمام تركي. لقيت لكم اخيرا الحمام بلا ما تبقاو تمشيو حتى لميلانو. فيه حمام تركي، فيه ساونا، فيه شحال من حاجة يعني. وباش اللي زوين يعني كديروا l'iscrizione العام، كتخلصوا واقيلا شي 100 اورو للشهر، يعني كديروا aquagym، كديروا هكا l'aérobic، المهم لا جميع انواع هذا الشيء ديال الرياضات، وقيلا الى تينيس. لا comunque بالنسبة للسبا والحمام التركي كتزيدوا 20 اورو في الشهر، يعني و7 ايام على 7 ايام، يعني تجي الوقت اللي بغيتي، كتجي الوقت اللي بغيتي هنايا. يعني فيه حتى الماساج، كلشي كلشي كلشي، يعني زوين بزاف. فيه l'estetista، mais l'estetista كتخلصوا da parte. انا نيت يلاه درت épilazione، يعني درت la cire هكايا اللحمي كامل، والثمن عندهم مناسب، يعني l'estetista ما غاليش ما غاليش، يعني مقارنة مع الصالونات اخرين تيغاليو اكثر. هادو هنا باش زوين عندهم تيحسبوا الساعة البنات، كيحسبوا الساعه، ما تيحسبوش لك مثلا الحجبان بثمن، الدرعين بلا ثمن، هذه الرجلين بثمن، لا، كتحسب عندهم هما هي الساعه. وخدمتهم زوينة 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 البنات ونقيه بزاف، يعني خدمتهم professionnelle الصراحة الدكال. انا نيت راه كنت كنمشي عند واحد الوحدة نيت هنايا نيت في بيرغامو حتى هي l'estetista، كنمشي عندها مرة في الشهر، ولكن خدمة هادو عجبتني، يعني داكشي راقي وزوين بزاف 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 بزاف. تنبدا ان شاء الله البنات ونصوروا لكم ان شاء الله من الداخل. ايوا دابا غادا نبدل الحويجات اللي جبت لولادي البارح اللي شاركت معاكم. الجاكيطه جات صغيرة لطه، السبرديله جات كبيرة لزياد. ايوا قيست لهم داكشي البارح. دابا غادي نمشي نبدل ان شاء الله في centro commerciale ونشوف شنو غادي نتغداو. المهم اللي درتها انا نشارك معكم ان شاء الله بحول الله. صافي، يلا البنات نتلاقاو ان شاء الله من بعد. انا يلا خرجت من centro commerciale ديال كوناد، مشيت بعدا بدلت دوك الحويجات، ها هما هي خديت للدراري. المهم نمشي للدار ونوريهم لكم. تريكوات هكاكم ديال القطن، قلت ما ربما نهار العيد يكون محرك البرد ولا شي حاجة ما نقدرش نلبسهم نصكم مع جاكيطات خفاف زوينين 38%. المهم ناديه غتولي معروفة عندكم تقلب على الهوته وتقلب على ال sconto، ياك البنات؟ المهم مشيت للتيتزينيس، مع كيكونوا الناس ما كنقدرش نصور. خديت لي انا واحد الكولون body. المهم نمشي للدار نوريكم. غير هنا ما كاينش يعني الكولونات وال body داكشي بحال المغرب هكا على حساب الجلاله بالبلدي وداكشي، تلقاوش داكشي اللي نتوما باغيين، يعني اكثر كيكون هداكشي ديال sport، كولونات ديال sport وصافي. ايوا غادي نرجع دابا البنات، غنرجع سميتو داك ال club اللي كنت وريتكم قبيلة، غادي نرجع ليه. انا راجلي يلاه صيفط ليا سميتو شو يقولوا مو يقولوا نتوما البنات، هذاك صيفط لي ال IBAN، حيت قبل قلت لكم ما تقبلش ديال البنكه الاخرى، وعاد صيفط ليا ديال واحد اخر وحنا نشوف. المهم نخليكم معايا ان شاء الله نعاودو نتلاقاو نشوفوا شنو غادي يديروا معايا وباش ما كنقول لكم ان شاء الله بحول الله. بنات انا رجعت معكم، يلا دخلت للدار. والله الا دابا راه شحال الساعه؟ 2:30 دابا عاد باش دخلت للدار وهكاك وما كملتش، بقاو ليا شي حوايج ما عرفتش يقدر يديرهم راجلي وداكشي حتى الغدا ان شاء الله. الصباح بعدا مشيت، هذا اللي بغيت نقول لكم على 7:30، مشيت عاد تيريتها اليوم ديال راجلي نيت. البنات اللي عايشين هنايا في الطاليان راه ما بقاوش كيعطيو فيها القدر كيف ما كانوا كيعطيو النوب الاولى، كانوا كيعطيو تبارك الله خير والبركه. ملي شتا دابا ناقصه وانا نسولهم، قلت لهم يعني كيفاش؟ يعني مازال العام اللي فات كان عندي ال reddito انا، لان واحد الوقت كان عندي disoccupazione وداكشي، يعني وخدينا تبارك الله ال somma اللي هي طالعه. عاد وهي تشرح لي نيت ال patronato، لقيتها كاينه تمايا. قالت لي ودي راه اكثر الحوايج هزوهم من 7:30 ودخلوهم في ال assegno unico. يعني بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، بزاف ديال الحوايج، يعني حتى من ديك الاستفادة ديال الكرا اللي كانت كدوز في 7:30 وداكشي دخلوها، شي carico ديال الدراري حتى هو دخلوا. المهم شلا من تخربيق. قالت لك يعني كون ما كنتيش تستافدي من assegno unico، واه 7:30 تقدر دوز ال completa، mais دابا لا. دابا بحال حسبوا لي ديك 3 شهور الاولين ديال العام، هذوك هما اللي حسبوا، لان هي العام اللي فات راه داز الخلاص حتى ل marzo. المهم بالنسبة للبنات اللي مازال ما دفعوهاش او هذا، نقول لكم دابا بلا ما تصدموا، كتخرج فيها، كتخرج قليله ياكو. دابا نقول لكم هذا باش نسد معاكم الفيديو هنايا، لان ما كنتوش غنولي نصور ونلوح، ما كاين لا مونتاج لا والو، كنلاقي ونلوح، نختصر عليا الوقت باش ما نبقاش نغبر. المهم خديت لهادو الدراري، ها هما خديتهم لي هادو، عجبوني هكايا. انا قلت ما ربما نهار العيد يعني مع هاد الجاكيطه مشيت هي بدلت لولدي، جبت هي البارح صغيرة، خديت لي 11 12 والاخر. والله الا علاش قلت لكم راه مازال شحال من حاجة ما كملتهاش، ordinata لي في واحد ال centro commerciale اخر وما قدنيش الوقت باش نمشي لا وعيت. المهم مع هانتوما شفتوا مع الجين والسبرديلات اللي خديت لهم حتى هما فيهم الازرق هذا ديال نايك، يعني غادي يجيو مع زوينين ياك. المهم عطيونا الراي ديالكم. كان الجو زوين يلبسوا التيشيرتات مع الجاكيطات، ما كانش الجو زوين غادي يلبسوا هادو. ان شاء الله خديت لهم بحال بحال، انا راه باقا كناخذ لهم بحال بحال، الا كانت الحاجة فيها داكشي ديال شي يقولوا داكشي ديال سبايدر مان وباتمان داكشي، ولدي الكبير ما بقاش كيبغيه. المهم ها هما يا خديتهم، ولكن راه توبهم زوين هادو، 30%، دايرين 15 اورو، هي 14.95. المهم 30% حسبوا نتوما، ما عرفتش والله ما عرفت. من تيتزينيس خديت لهم هاد التقاشر هادو باش ما يبقاوش يتلفوا ليا. انا عندهم تقاشر ولكن بغيت لهم شي حاجة جديده، سبرديلات جداد والعيد، قلت من يعني ما نعجزش ليهم غير على التقاشر بوحدهم. زوينين فيهم من 31 36، خديتهم ليونيات بحال بحال باش ما يبقاوش يتوضروا ليهم، يعني اللي كما كنقول واخا يتغالطوا ما عندي فيهم غرض لان هما بحال بحال. ايوا خديت لي انا هاد ال body هذا، انا حسب الجلابه باغا نلبسو مع الجلابه نهار العيد ان شاء الله بحول الله. ولكن ما كاينش البنات داكشي اللي تعرفوا ديال المغرب، راه ما كاينش داكشي ديال تركيا والشبكة من هنا ومن الكمام وهادي وهادي، زعما داكشي الزاز والتفركيس راه ما كاينش. الاكثر هادشي كيستعملوا غير ال sport وصافي، بخصوص هاد ليغينز هادو دوك ما كيديروش الابيض نهائيا. كاين ال bleu marine، الكحل، ال gris، الابيض كاين في ال pantacourt يعني لحد الركبه، ولكن انا بغيتو هكا طويل. المهم خديت هذا وقيلا 10 اورو، 9 اورو و99. ها هي هذا وقيت 7 اورو مع 8 اورو، تا هو 10 اورو، تا هو 10 اورو. ايوا هذا ما كان البنات. بالنسبة قبيلة دويت لكم على هذاك ال club او الترويض اللي غادي ندخل ليه ولا هذا، المهم سميه كيف ما بغيتو. بالنسبة للبنات اللي قراب من هنا ولا اللي بغات تعرف عليه ولا اللي عندها المشكل بحالي انا ديال الظهر او تاع الرجلين ولا، لان هادشي الله يستر تاع الظهر وال sciatique وهذا راه كثر بزاف. بالنسبة هما كيفاش كيخدموا، خاصك ضروري ديري l'iscrizione العام، وقيلا اما 4 شهور، وقيلا لا، وقيلا 3 شهور، 6 شهور، وقيلا عام. المهم l'iscrizione انا حاليا غندير العام. ملي كديروا العام عندكم، بغيتو l'iscrizione تخلصوها راتات وقيلا شي 184 اورو، وبغيتو تخلصوها دقه واحدة 90 اورو. انا غادي نخلصها دابا دقه واحده، يعني ما كاينلاش غادي نجبدها عليا. حتى بالنسبة للخلاص، الا بغيتو تخلصوا العام صين completo كتخلصوا وقيلا شي 1200 على ما اظن. بغيتو تخلصوا كل شهر بوحدو تخلصوا كل شهر بوحدو، ولكن ضروري كتعطيهم ال compte ديال البنكه ديالكم ولا كارت ديالكم باش كيدخلوها عندهم. بحال كنقولوا هي راه بحال كيشدوا فلوسهم، بحال كنقول بحال غير تهزي شي كريدي ولا شي لعبه بحال ما هكا، كيبقاو يقطعوا لك من شهر لشهر هذيك ال somma ديال 12 شهر، يعني 100 اورو الشهر. هي جات 100 اورو الشهر. المهم نتمنى الشرح يكون عندي هو هذاك، 100 اورو الشهر. ولكن بالنسبة لي انا زدت السبا والحمام التركي 20 اورو الشهر. يعني حمام تركي الا بغيتو تمشيو ليه، رانا في ميلانو وقيلا راه بشي 30 يورو وقيلا العومه. بالنسبة حنا كنسكنوا في بيرغامو، باش تنقلي حتى لميلانو تجي راه عرفتي شحال خاصك، اولا الوقت تخرجي سخونة والبرد وهادي وهادي وهادي. المهم درت انا كلشي عندهم 120 اورو للشهر. انما السقوعيه واللي ما عنده زهر، قال لك ما عنده. لقيت مشكل في ال bancomat، ما عرفتش علاش ما دازتش، ما عرفتش علاش ما دازتش. عندي جوجات، ديت ال IBAN، ديت كلشي، ما دازتش، ما عرفتش. المهم وصلني شي ميساجات وشي تخربيق، قال لك خاصك تدي من البنكه ديالك باش نشوفوا شنو المشكل اللي عندك، باش ضروري هما ما تقوليش ليهم. قلت لهم انا زعما ديك ندير l'iscrizione من شهر ندوز لكم bonifico، قال لك لا، يعني صافي داكشي كيتقطع اوتوماتيك من عندهم هما مع البنكه ديالك، يعني كيتكولوغاو هما direct مع البنكه، ما كيبقاوش معاك نتيا. ايوا هادشي ما كان، وكان عجبني سبا عرفتي. وعندهم حتى واحد الحاجة زوينة البنات، بحال كنقولوا بحال شي حامه مولاي يعقوب ديرينا الماء ديال الكبريت في 90 gradi، يعني كتدخلي ليه بحال شكل la piscine هكايا، ولكن داكشي كما كنقولوا بحال الحوض، ماشي la piscine. كتدخلي ليه و en même temps داك الماء بحال اش غنقول لكم، بحال شكل الجاكوزي، تيخرج داك الماء، وهذاك الماء هو اللي كيدير لك الماساج للظهر ولا بالنسبة للرجلين ولا هذا. وملي تتخرجي منه كتدخلي لواحد اخر بحالو 10 gradi، يعني من 90 gradi غتهبطي ل 10 gradi. قال لك هذه مزيانه للقلب ومزيانه بزاف د الحوايج. المهم غالبا غادي يقدروا يشوفوا يعني هذا الفيديو، يشوفوا ناس اللي فاهمين اكثر في هذا الشيء. انا عاد تنشرح لكم داكشي اللي قالوا لي. ايوا هذا ما كان. ان شاء الله قلت علاش لا نمشي نسخن عظيماتي نكمدهم، واللي بغى يربح العام طويل. ضربنا تماره وخدمنا وخلا هذاك ما عرفتش شنو درنا، الله يجعل شي بركه، والله الله يجعل شي بركه. خلى داك مدبره حكيم، واللي بغى يربح العام طويل. نديرو بعدا هادي، نجبرو بعدا الصحيحه، واللي يجي يجي من وراها. ولكن الحمد لله انا اصلا راه خدامه، يعني البنات اللي متبعيني وداك الشيء راه عارفين اني خدامه. يعني وليت خدامه في التجارة الالكترونيه، الصراحة لقيت فيها راحتي بزاف، وخدامه غير من الدار ولله الحمد، غير بالتليفون، الويفي كيتخلص يتخلص، امور غادا 5 5. المهم هذا message بعدا بين قوسين، البنات اللي غادي يبغيو يعرفوا الخدمة اللي كنخدم اشنا هي، ولا اشنا هي هاد الشركه، ولا الارباح ديالها، ولا كيفاش كتنخرطي، يعني les formations كاملين، يتواصلوا معايا، يخليوا لي في التعاليق ومرحبا. اللي بغات تخدم على راسها وتخدم غير من دارها، كما كنقولوا ما تهزي ما تحطي، ما تقولي ولدي راه مريض ما عنديش فين نخليه، المدرسة ساده، العطله، ولدي ما عنديش فين نخليه، تخلص وحده، تقدر تهلا فيه، تقدر ما تهلاش، تقدر تكون تقدر ما تكونش، يعني بزاف د الحوايج. لان هاد المعاناة انا دزت منهم يعني قبل منكم البنات، يعني انا حاسه وعارفه، تنهضر عن التجربه. ما تخرجي ما تدخلي، يعني حتى الا كان عندك شي appuntamento او لا شي service باغا تقضي ولا هذا، راه التليفون راه كتدخلي، مثلا عندك formation كتدخلي ليها، او عندك شي حاجة بحال ما هكا كتدخلي ليها، تتحضري وتديري يا في الزنقة يا في الدار. شحال من مرة كنكون خارجه سايقه الطوموبيل وراني خدامه خدمتي وراني حاضره معاهم، وحتى انا كنستافد وكنفيد en même temps، كنجاوب البنات اللي لا بادين وهادي وهادي. ايوا هذا ما كان البنات. المهم اللي بغات تخدم على راسها مرحبا، تواصل معايا مرحبا. حتى بالنسبة للبنات اللي عندهم المشكل تاع الكلف ولا هكا التصبغات ولا شي حاجة بحال ما هكا، يعني اي مشاكل ديال البشره، حب الشباب، اي حاجة اي حاجه، اي مشكل عندك في ديال البشره، يعني حتى البرودويات ديالنا راه efficaces efficaces. راه البنات راه مخليه فيديوهات في القناه. البنات اللي جداد اول مرة غادي يشوفوا القناة ولا هذا، راجعوا الفيديوهات جداد، راه دايرة traitement ديال يوميا ودايره traitement الاسبوعيه، يعني دايرة كلشي، كتعطي نتيجة رهيبة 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 بزاف. ومن وجهي انا نيت راه هنا راه كانت عندي كلشي كحل من هنا، كلشي كحل، راه دركا مع العيا وداك الشيء. المهم غادي يبان لكم وجهي شوية بحال مزير. هذا ما كان، ما هادشي راه عندي كلشي كلف انايا ولله الحمد، حتى البشرة ديالي رطابت، رجعت اللمعه، يعني بزاف د الحوايج. المهم اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا، اللي بغات تخدم مرحبا بها، واللي بغات ال produit تعالج البشرة ديالها مرحبا بها. حنا راه عندنا حتى الرويح، عندنا حتى مواد تنظيف ديال المنزل بالنسبة للناس مساكن اللي عندهم الضيقه، اللي عندهم الحساسيه. هما اصلا بلا مرض الناس كاملين ولا كيهربوا ال vegan وال bio، يعني حنا كاع ال produits اللي كاين في الشركة كلهم vegan و bio، كلهم كلهم كلهم، يعني ما ما ياثروا لك لا على الجلد ديالك مثلا ايديك ولا هذا، لا على يعني كما كنقولوا هكا الحساسية ديال العينين ولا ديال الانف ولا لا نهائيا. و produit ات efficaces efficaces efficaces، لا بالنسبة للتنظيف ديال المنزل ولا على البشره، وحتى الروايح رائعين رائعين. الروايح بلا l'alcool، يعني فيهم واحد النسبة قليله بزاف ديال l'alcool، حتى هما végan، حتى هما من محو الطبيعه. يعني الناس اللي مرض مساكن بالسرطان، الله يشافي الجميع، كيديروا بحال ما كيشمعوا. سمحوا لي، الصوت راه مرة مرة كيمشي. يعني زوينين بزاف، الروايح خطيرين خطيرين. يعني واخا تكون عندك الضيقه او لا حساسية واصله ما عرفتش من درجه، ياك البنات، يعني كتقدروا ديروا هاد الريحة هادي وجربوهم. الناس اللي كيتخنقوا بالروايح العادي اللي فيهم نسبه l'alcool طالعه وما تخنقوا ما حتى شي حاجه، وريحتهم زوينه. انا اصلا خرجت بها الصباح، ريحتهم رائعه. بالنسبة لهاد السبا هذا اللي كنت قلت لكم، راه فيه حتى ال centro estetico، يعني فيه حتى l'estetista، راه وقيلا قلت لكم في الاول تاع الفيديو. والثمن مناسب بزاف بزاف بزاف. يعني البنات اللي مهتمين وبنات بيرغامو، هذا راه كاين غير هنايا في كورنو، قريب من centro commerciale ديال كورنو، راه ما بعيدش بزاف. المهم اللي مهتمة راه نعطيها السمية ديالو وتمشي تسول ومرحبا. يلا بسلام عليكم البنات، نخليكم هاد الساعه، نتلاقاو في فيديو الماجي ان شاء الله، باش هذا غادي نلوحو لكم حتى هو اليوم.